ازيكم يا جماعه؟ الاكله دي بالنسبه لي بجد حاجه كده خطيره خطيره خطيره، يعني تفتح النفس على الفطار بقى مع شويه فول كده وطعميه. الله، بجد احلى اكله في الدنيا. لما بناكلها اساسا بنحس ان احنا شبعانين كده طول اليوم. ايوه، زي ما شفت كده في اول الفيديو هنعمل مع بعض المشي في البيت بمكون كنا بنرميه، كنا ما بنعرفش نعمل بيه ايه اصلا. يعني هقولكم هنعمله ازاي، او هنعمل ازاي المشي الحلو دوت اللي انتوا شفتوه. هنجيب معلقه شطه كبيره او 5 6 معالق كده من ملح كبار، وهنجيب الجبنه القريش نشتريها من الفلاحين اللي هم قاعدين وبيبيعوا خضار او بيبيعوا مش وبيبيعوا جبن. فهنشتري من عندهم الجبنه القريش دي، بتبقى احلى جبنه موجوده عندهم. هنغلف بقى كل الجبنه بالملح وبالشطه، نغلفها كويس جدا، يعني ما نسيبش ولا قطعه في الجبنه تكون مش متغلفه بالملح وبالشطه. هنجيب بقى مصفى كده زي ما انتم شايفين، وتحتها اي طبق، وبعد ما نغلف الجبنه كلها هنحطها في المصفى. بعد كده هنسيبها بره التلاجة 4 ايام. متقلقوش خالص لان هي متغلفه بالملح، فمش هتبوظ ولا يحصل لها اي حاجه خالص. هنغطيها بس بقطعه كده من الشاشه عشان ما يقفش عليها اي حشرات او يقف عليها اي حاجه طايره. بعد بقى ما نسيبها 4 ايام، احنا عايزينها تصفي الميه كلها اللي موجوده فيها. انا بعد 4 ايام هوريها لكم عامله ازاي. بص، صفي كده شويه ميه وهتلاقوا الجبنه معاكم ناشفه جدا. هتضغطوا عليها مش طريه خالص، يعني بص مهما ضغط عليها مش طريه. وهتلاقوا كده وزنها خف شويه عشان الميه اللي هي نزلتها، وهتلاقوها ناشفه جدا كده. تمام، هي كده مظبوطه جدا معانا. هنشوف بقى المكون اللي احنا هنضيفه عليها. هنجيب يا جماعه، عارفين المرطه اللي احنا لما نقدح الزبده البلدي لما نقدحها بتطلع كده شويه من المرطه دي كنا بنحتار نعمل بيها ايه. في جزء في البيت بيحبها، ممكن ياكلوها كده، واحيانا في ناس كتير جدا ما بتحبهاش. لا، من النهارده بقى ما ترموهاش، وحوشوها كده في برطمان وخلوها في التلاجة لحد لما تعملوا المشي الحلو دوت. انا كنت محتفظه بيها في التلاجة. في البدايه كده تحسوا ان هي ناشفه، بس عادي جدا. اول ما مجرد تحطوها على النار، وطوا النار جدا، هتلاقوها فكت معاكم بسهوله جدا. وبقى افضلوا كده قلبوا فيها على نار هاديه لحد لما تاخد اللون اللي انتوا شايفينه دوت. هنضيف كوبايه من الحليب او كوبايه من اللبن، لان في دول بيقولوا حليب ما بيقولوش لبن، احنا هنا عندنا بنقول لبن. بصوا يا جماعه، هتلاقوا بقى كده ايه، الزبده في المرطه فصلت. ما اول ما تفصل كده يبقى كده هنوقف تقليب، ويبقى كده تمام جدا معانا. وهنضيف معلقه كبيره من الملح، معلقه واحده بس، لان احنا ضايفين ملح كافي في الجبنه، فعشان ما يكونش حادق قوي. بصوا يا جماعه بقى السمنه فاصله ازاي. السمنه دي بتخلي كده الجبنه دايبه، وبتخليها بجد طعمها حلو جدا، والمرطه مع الجبنه بجد بتبقى خطيره يعني. هنسيبها بقى كده تبرد تماما على جنب، يعني ما ينفعش نحط المرطه وهي سخنه كده على الجبنه، لا نسيبها الاول تبرد. بعد كده نبدا نضيفها على الجبنه مع شويه كده اضافات عشان نحافظ على الجبنه بتاعتنا او على المش بتاعنا ما يجروش اي حشرات خالص. هنجيب بقى الجبنه، هنحط شويه من الترمس، وكمان شويه كده من القرون الحاره اللي هي المجففه او الناشفه، وكمان شويه صغيرين جدا من الحلبه والترمس بيحافظوا جدا على المش ان هو ما يجيلهوش اي حشرات. بعد بقى ما المرطه بردت معانا، هننزل بيها على الجبنه. هنحتفظ بقى كده برطمان يكون معقم ويكون نضيف، او اي علبه عندنا تكون نضيفه ومعقمينها ومنشفينها تماما من الميه. هننزل بالجبنه، بعد كده هننزل عليها بالمرطه الحلوه ديت، ونحاول كده احنا نغلف كل الجبنه المرطه كلها بالجبنه. بس هنسيبها بقى في المرطه اللي انتوا شايفينها ديت 4 5 مثلا ايام او اسبوع كامل. بعد كده بقى كله منها بجد احلى جبنه. كل ما تقعد وكل ما تقدم كل ما يكون طعمها احلى واحلى. انا بقى هبقى اعملها في مره معاكم كده بالطماطم واوريها لكم تبقى عامله